اليوم. صحتكم So وسلامتكم هما أهم أولوياتنا. نرجو منكم الانتباه جيدا أثناء عرض تعليمات السلامة الخاصة بهذه الطائرة. 9:37 in the morning. يجب ربط أحزمة المقاعد فور إضاءة علامة ربط أحزمة المقاعد. لربط الحزام أدخلوا المشبك المعدني في القفل. يمكن تعديل الحزام بسحب الشريط. لفك الحزام ارفعوا القطعة المعدنية المتحركة ثم اسحبوا الجهة المقابلة من الحزام. نوصي بالإبقاء على أحزمة مقاعدكم مربوطة طوال وقت الرحلة تحسبا لأي مطبات جوية غير متوقعة. إذا ما استدعت الضرورة تزويدكم بالأكسجين أثناء الرحلة فإن الأقنعة سوف تتدلى بشكل تلقائي من اللوحة التي فوق رؤوسكم. إذا ظهر شريط أحمر مع الأقنعة اسحبوه نحوكم للوصول إلى القناع. اسحبوا قناع الأكسجين نحوكم. أزيلوا كمامات الوجه الخاصة بكم قبل وضع قناع الأكسجين على الأنف والفم وتنفسوا بطريقة طبيعية. ثبتوا القناع الخاص بكم أولاً قبل مساعدة الآخرين. يوجد 8 مخارج للطوارئ على متن هذه الطائرة تحمل جميعها علامات واضحة. توجد علامات تشير إلى اتجاه المخارج. المخرج الأقرب إليكم قد يكون خلفكم. في حالة الطوارئ أرضية الممرات المضاءة سترشدكم إلى المخارج. تعليمات فتح تلك المخارج موضحة على كل مخرج منها. إذا استدعت الضرورة لإخلاء الطائرة اتركوا جميع أمتعتكم خلفكم واتبعوا تعليمات طاقم الطائرة. توجد سترة النجاة تحت مقاعدكم. عندما يطلب منكم طاقم الطائرة استعمالها اسحبوها من الغلاف وضعوها فوق رأسكم. اربطوا شريط السترة حول خصركم واسحبوه لتضيقوها. انفخوا سترة النجاة فقط عند مغادرة باب الطائرة. بنفخ السترة اسحبوا المقبض الأحمر بقوة أو انفخوا في الصمام. سوف يضاء المصباح تلقائيا عند ملامسة الماء. تتوفر سترة نجاة خاصة بالرضع. تحتوي بطاقة تعليمات السلامة الموجودة في منطقة مقعدكم على شرح لمعلومات السلامة الهامة بما فيها العلامات التوضيحية للمخارج ووضعية الجلوس المعروفة بوضعية بريس. يرجى الاطلاع عليها قبل الإقلاع. يجب عليكم اتخاذ وضعية الجلوس بريس في حالات الطوارئ. إذا سمعتم الأمر بريس بريس يمنع التدخين منعا باتا بما فيها السيجارة الإلكترونية في جميع أنحاء الطائرة ودورات المياه المزودة بأجهزة حساسة لكشف الدخان. إن العبث بأجهزة كشف الدخان أو عدم الالتزام بهذه التعليمات يعتبر جريمة. استعدادا للإقلاع يجب وضع أمتعتكم في الخزائن العلوية وأغراضكم الشخصية تحت المقعد أمامكم. يتوجب إغلاق الكمبيوترات المحمولة والأجهزة الإلكترونية كبيرة الحجم وتخزينها في مكان آمن أثناء الإقلاع والهبوط. يجب الآن إغلاق جميع الأجهزة الإلكترونية اليدوية مثل هواتف النقالة أو اختيار وضعية الاستخدام أثناء الطيران. إذا تعرض جهازكم الإلكتروني للتلف أو ارتفعت درجة حرارته أو سقط في منطقة مقعدكم لا تحركوا المقعد. اطلبوا المساعدة من طاقم الطائرة على الفور. يرجى التأكد بأن حزام المقعد مربوط بإحكام وإعادة ظهر مقعدكم إلى وضعه العمودي وإعادة وحدة التحكم اليدوية وطاولة الطعام إلى مكانهما المخصص وأن النوافذ مكشوفة. سيقوم أفراد الطاقم بالمرور عبر المقصورة لإجراء تفقد نهائي. نشكركم على استماعكم ونتمنى لكم رحلة ممتعة مع الاتحاد للطيران. Environmental Airline of the Year 2022, a key milestone on our journey to transforming the future of aviation. In our mission to achieve net zero emissions by 2050, we're pushing the boundaries of what's possible through our Etihad Greenliner program and innovative fleet of aircraft. We've operated over 40 eco-flights to trial new technologies and invested in sustainable aviation fuels. We plan efficient flight paths and use electric vehicles in Abu Dhabi. And through our work on contrails alone, we've reduced our carbon footprint by over 5,000 tons. We're planting thousands of mangroves in the Etihad forest and rewarding sustainable travelers through our Conscious Choices program from Abu Dhabi for the world.
Etihad Airways. Just Etihad Airways. Cabin crew, seats for departure, please. Seats for departure. It is nice weather here in Abu Dhabi. It is 30 degrees, 29. Dubai, Abu Dhabi is very nice, beautiful to see this country. All the time you have nice weather, friendly people, and it's nice to see this country.
التذكرة بنود تذكرة كون برات أحسن